السلام عليكم حبوباتي، كي راكم؟ نتمنى كامل راكم بخير، وجميع المتابعين اللي دخلوا قناتي جديد راهم بخير. نرحب بالجميع المتابعين، واللي مازال ما دارتش abonner القناة، ماذا بك اختي ديري abonner باه يوصلك كل جديد. البنات، هذه السلعة كاين فيها تاع الصيف وكاين فيها تاع الخريف وكاين تاع الشتاء. جابتهم لي وحده راهي تبيع فيهم bon prix، les prix تاعهم راهم يعني ما شاء الله. كيما تاع الصيف راهي تصولدي فيهم، وتاع الخريف وتاع الشتاء ال prix تاعهم ما شاء الله bon prix. دوك نبدا نوري لكم. انا بديت لكم بهذا الموديل هذا، normalement كاين فيه تاع الصيف وكاين تاع الخريف. راني لبست لكم déjà في المانكا باه تشوفوا، لبست لكم ال noir ودوكا نزيد نلبس لكم البيضة تشوفوها. في الطول راهي midi، هاي شوفوا الطول تاعها juste، وجاية كلوش، وشوفوا لبستها ما شاء الله. les manches راهم جايين بلاستيك، ها شوفوا. Voilà، normalement la taille standard هادي L XL. ها les manches راهم جايين بلاستيك، والركبة شوفوا كيفاش مفصله، جاية style soirée. Les prix نتاع هذه راهو ب100,000. شوفوا البيضة ثاني ما شاء الله. دوك نلبس هذه المانكا ونرجع لكم في الفيديو. Voilà، راني رجعت لكم. وعلى الذبانه هذه والله ماني قادرة نعاود المونتاج، اسمحوا لي عليها، نهار كامل وهي الدور. ها هي ال noir اللي كنت نوري لكم فيها، شوفوا ال tissu ديالها ما شاء الله tissu، وشوفوا البيضة، شوفوا البيضة كيفاه. كيما قلت لكم les manches راهم جايين بلاستيك، القماش تاعها كيما هادم les robes تاع اللي راهم جايبينهم تاع الهنوده ولا ما على باليش عليهم. Les tailles راهم يلبسوا من L XL، وكاين يعني les autres les tailles. Les couleurs اللي فيها كاينه ال noir وكاينه ال blanc وكاينه normalement الزرقاء. هذا الموديل الاول كما قلت لكم ال prix تاعو يتبيع فيه ب100,000. والله غير ال prix choc، راه باطل. وهذا ال deuxième modèle، هذا وصيفي وفاي دايرة فيه ال solde، solde عالمي. قلت لك نبيعهم ب80,000. راني لبسته لكم في المانكا، القماش تاعو ما شاء الله. شوف جاي جين فيه trois couleurs، فيه la couleur هذه وفيه la couleur البيضاء وفيه la couleur normalement vert bouteille. راني ما لقيتهاش ال vert bouteille لهنا. فيهم les tailles او في زوج يلبسوا L، هادو في زوج يلبسوا L. Voilà، ها هي même هادي اي شوي طويلة على هادو مكسار في الطول، هذه طويلة في الطول. Voilà، دوك نروح لكم الموديل الاخر، نزيد نلبسو المانكا ونرجع لكم. Voilà، هذه troisième presque راهي تشبه في ال tissu لهادم الزوج اللي وريتهم لكم. حتى هي ثانية حاطتها ب80,000، اي تلبس M L. ام كامل بتيكياتهم باش ما تقولوش يعني غير تاع السلعة تاع الصيف هي مديرة تاع solde، وتاع الشتاء ثاني. دوك نعطي لكم الاسعار تاعها. كما قلت لكم الاسعار راهم bon prix، والله يا البنات غير bon prix على الاسواق وعلى الحوانت. شوفوا لبستها تهبل ما شاء الله. دوكا نجيكم البنات تاع الخريف. Voilà، شوفوا ممكنين حوايج اخرين اللي ما صورتهمش كيما هذم، وهذه الفيديو الجاي مش قادرة نفتحهم. راح نجيكم برك هذا نتاع الشتا، ندير لكم petite vidéo يعني تشوفوا، parce que حيزيد تجيب لي وراح نزيد نصور باه نحط لكم. دوك نبدا لكم بال survêtement هذه تاع 3 pièces. ها شوفوا ال tissu، شوفوا ال qualité تاعو، qualité ما شاء الله تاع tissu. اي جاية 3 pièces. دوكا اني لبستها déjà لهنا في المانكا. شوفوا السروال لو ما يجيش، puisque ال mannequin اللي عندي نكون لبس لها السروال ما كاش كيفاه. المانكا اللي قديمة اللي كانت عندي فيها زوج دبابس واقفة عليهم، نقدر يعني نلبس السروال، بصح هذه ما نقدرش نلبس السروال، لبست لها غير الفوقاني. وعلى الذبانه يا ربي سيدي. شوفوا هاي، عاصني نوري لكم la veste ومن بعدها. هادي normalement اي تبيع فيها ب600,000. هادي هاي جاية trois pièces. هادي هاي la veste. ها بالجملة او بين ال prix يهبط، او كاين جملة وكاين détail. راني قاعدة نعطيكم انا في les prix تاع les détails. شوفوا هذا ال bustier، او فيه لهنا لاستيك. شوفوا اللبسه تاعو مع السروال. ها voilà. ودوكا نلبس لكم البيج تشوفوه. هذا ال noir، normalement فيها ال noir وفيها البيج وفيها البيضة تبان لي، من بعد نزيد ناكد لكم على les couleurs اللي فيها. ها البنات، البيج هذه جات شوية كبيرة على المانكان، او القيس تاعها XL. يعني هذا وين تولهت في السروال مكتوبة XL، هاي جات كبيرة ماشي كيما ال noir. ها والبيج شوفوه. اي شوي كبيرة كبيرة، يعني اصلا اي XL هذه. هذا البيج كما قلت لكم ال prix تاعها راه 600 بالجملة، هي باينة ال prix ويزيد يهبط. دوكا نجيو الموديل هذا شوفوا ال qualité تاع ال tissu، ما شاء الله. السروال كما قلت لكم ما نقدرش نلبسوه، السروال carré وال pull هنايا ويتربط غير في côté واحد منه، ماهوش مربوط غير في ال côté هذا. ال prix تاعو والله نسيتو البنات. شتو حاجة كي تعود مش style ديالي ما نلبسهاش، ما نركزش معاها خلاص. هذا ال prix تاعو نسيتو. اللي حابة تستفسر على ال prix راني نخليه لكم باذن الله في التعليقات. الموديل هذا البنات وفيه toutes les couleurs، فيه ال miel، ال beige. هذا ال miel هاني لبسته لكم، هذا وين جبرت الفصاله نتاعو. ها وكيف هو مربوط، هذا وين جبرتها الفصاله. هاني قلت لكم كي تعود حاجة مش style ي اني ما نركزش معاها كامل. voilà، او جاية هاد الخياطة لهنا في الجنب ويتربط بالخيوط. ال prix تاعو نسيتو والله ما على باليش ال prix. voilà دوك انا لحقنا لهذا. شوفوا ما شاء الله يهبل هاد ال survêtement ثاني اللي تهبل. شوفوا اي فيها بعثت لي trois couleurs، بعثت لي noir وال blanc وهاد البيج. هاي شوفوا، وها هو هذا ال blanc. وهذه ال noir. اللي تحب تدي هذه وحدها ولا اللي تحب مع السراول. ها هم السراول، ها هم السراول، ها هم الالوان كامل. طيب نشوف لكم est-ce que هذه standard ولا standard ولا هذه بالقياسات. ها هي او L هذا، واللي راهو لهنا في المانكا شحال. ها هم L ثاني. voilà، وباش ما نطولش عليكم في la vidéo، الباقي تاع اللبسه راني نخليهم لكم في الفيديو القادم ان شاء الله، هستناو. وهذا هو نزيد ناكد لكم على les prix تاع هذا. voilà، نخليكم في امان الله. اللي حابة تستفسر اي حاجة تخليها لي في الواتساب ولا في التعليقات لهنا. اللي حابة تروج سلعتها تبعث لي، والتوصيل كي تكون الحاجة عندي راني نوصل لكم انايا 58 ولاية. مرحبا بكم.